متريوني. زيدها، شوفوا قلتها لكم اليوم في الفيسبوك، قلت لكم واه يعطيكم ما تتمنوا ان شاء الله. زيدهم زيدهم، الله يكبر لكم الخبزه ربي. يلا، الحكم الاول تقشيره في فمك مده جوله. الحكم الثاني السبردينه تاعك تتبطح في فمك مده جوله، ما تحكي ما تقول دوم الاول، تقبط السبردينه وتسكت. الحكم الثالث تجيب قرعه وهذيك la mousse تاع الحلاقه تعمر كاع الاخر، تجيب la mousse تملحها، دبر راسك. بدل نبدل لك، نعطيهم لك بدل. قلت لي ما عنديش البيض، قلت لك دبري راسك. والله صح. الحكم اللي موراها البيض، البيض ثلاث بيضات مع شوية زيت على راسك كما درت لي انت. الحكم اللي موراها تقعد تجيب كيقولوا له السنه، تشوف تحل فريجيدير وتدخل روحك فيها مده جوله. مين جيبك فريجيدير؟ مانيش في الدار انا. واش راك باغي تجي تحكمني انت عليا حلال وانا كي نعطيك احكام حرام؟ ما عندكش ما عندكش ما عندكش ما عندكش. زيدي. الحكم اللي موراه فيتو تاع المزبله والصوت رقم 7 مده جوله. الحكم اللي موراه القصة كيما راها، تقبض واحد la petite mèche وتضربها من زينتها. يلا ضربها بالمقص. والله حاب نحي شعري بصح ما عنديش المقص. ندبرو. لا جيب، هبط هبط la mèche وقطع. كحلو كحلو، برافو. غطي من شعري، على بالي غطي من شعري. يا ربي والبيبينا الله.